هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر علم أن لن تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله
فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة أقرضوا الله قرضا حسنا فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم واستغفروا الله إن الله غفور رحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم